الله أكبر. الله أكبر. 29 رمضان 2013. هي انتقاما لقصف ضريح سيدنا خالد بن الوليد سيف الله المسلول. نعم إن شاء الله. الصوت من فوق إن شاء الله. أما هي هي لمين بدنا نهدي يعني؟ في عندنا كثير ما بنعرف لمين بدنا نهدي يعني، الحمد لله. شهداء عائلة المدراتي، عندي 10 شهداء. شلون؟ لا تنسانا. هي شهداء. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. قصف مطار النجف العسكري بصواريخ محلية الصنع. الله أكبر. هات هات كاميرا. الله أكبر. الله أكبر. قصف مطار النجف العسكري. الله أكبر. طبعا بعد قصف مطار النيرة أبو شبيحة المخيم، صرفت عمليات عظيمة. الشباب عم ياكلوا فستق حلبي. هاي بشارة أهل حلب.